حتى الرئيس كي قال لي علاش تضرب فيه الضرب هذا الكل، قلت له ضربني. اي قال لي ضربك ضرب، قلت له عندنا مثل في تونس يقول لك كان وكلت شبع واذا ضربت وجع. ايه هي ضربه هي 50، انا ماشي ماشي بالعواده ولا بلاش. ماكش نادم؟ علاش نندم؟ هو اعطاك كيما نقولوا، كيما قال لك سيد الرئيس، الضربة برك، علاش انت كيكا حطمت؟ لا، هو شو عمل له؟ كسر لي الفترينه، كسرت له الحانوت الكل، يمال شنو؟ اعطيني من الحاجات اللي ريتها normalement ما تصيرش على الصغار اللي يدخلوا الحبس. هو اكلي يعملوا لهم تغسيل المخ، تغسيل المخ. كرتوشه في ساقك، كيفاه؟ لا، نتاع الامن ما يقتلش، يخبش برك. تضرب بالسلاح وقتاه؟ 94. علاه؟ على السيد هذا اللي ضربته، راهو هذا انسان، ليش نكلمك، اللي ضربته انا راهو عالم كبير. شيخ. عالم كبير وشركات ويقد في الجوامع يبيع في الشراب، يبيعوا في الحرابش، يبيعوا في الزتلة، شنو يبيع؟ اي كي هو انت c'est bon ضريته، علاش تضربته في ساقك؟ ايه اخي، انا قطعت لهم قسم هما مركز البشير.